هودي بأول صورة. علي الدربات، علي الدربات، مش هيك؟ انت بحكي هيك معلم كاتي. شو هيدا؟ I'm proud to do it. نحن هيدا شغلنا، مش شغل.